بس والله شايله ما شاء الله خراطيم بذور. اي هواية بيها بذور. تعال وقع لي هاي البذور، وقعها. هاي بذور وقعها. ما لاحقة. هذه. شنو؟ ما لاحقة. شو ما لحقت؟ هذن هن يا وقعت. هاي شنو؟ والله. بس عملاقة ما شاء الله. مالتها سنتين يلا تنضج. هاي شنو؟ والله. وهاي الندوزه مطعمها؟ هاي انا طعمتها. يعني عادي يصعد اثنيناتهم سوا. وين رايح عباس؟ ما شاء الله الفستولة ارتفاعها أكثر من 10 أمتار.